مرحبا بلال. وبيك عايشك زياد. بلال، قاعد تسمع في الموسيقى ولا؟ oui، سارحة معاه. نحبك تتنفس مليح مليح، تجبد النفس بخشمك وتخرج بفمك بالقوي بالقوي. املى صدرك بالهواء وخرج. كل ما تتنفس كل ما تزيد ترخف روحك اكثر واكثر. وركز لي على point معينة، خليها fixe. باهي، تفهمين بلال؟ كل تخريجة متاع نفس، تو ترجع بشوي بشوي تتنفس عادي، فهمني؟ كل تنفيسة حاول انك تفرغ مخك من كل شيء، واضح؟ درجة تهبطها، كل ما تزيد ترخف روحك على الاخر. 6 5 4 3 2 1. هوبا، ثنية طويلة تو قدامك. شفت محلات ثنية طويلة، ضباب شوية لا محال. هذيك هكا كيما نقولو نحنا موكل تحت توا شوية، فهمني ولا؟ انت ارتحت شوية donc، اما مازال عندك المخاوف الصغيرة، فهمني؟ هذيك النكهة نتاع الحياة، فهمت؟ خاطر ديما فما حاجات لازمنا نواجهوها، فهمت؟ باش تعطي هكا نكهة للحياة نتاعنا، فهمني؟ اما حكاية عادية باش تكمل في الطريق هذاك. اما قعدت تغزل حاجة غريبة، واللي هي يا بلال انك قاعد توصل للباب كبير. شنو هو الباب هذايا؟ متشوق انت، وكل ما تتنفس كل ما تزيد تتشوق اكثر. بديت تقرب شوية بشوية، بديت تقرب شوية بشوية، وكالباب هذاك اللي قاعد ترى فيه توا قاعد يتنحى بشوية بشوية. هو مازال شوية لكن يتنحى، قاعد يتنحى. لقيت الباب الكبير لازم تحله. ايوا يا بلال توا لازمك تحل الباب. يا بلال نفس مليح مليح، اجبد النفس على قوتك، نعرفك تنجم تعمل. كل ما تجبد النفس مليح في 5 ضربات 5 جبدات باش يتحل الباب شوية بشوية. مع كل رقم قاعد يتحل الباب في وجهك. 1 bien، شفت قاعد يتشقق الباب. 2 bien، 3 بدا يتحل الباب. 4 كيف كيف، 5 تحل الباب قدامك. نرجع نتنفس عادي. رجعنا توا فنلقاو 5 درجات صغار، فهمني ولا؟ نكملوهم ال5 درجات ما فيهم حتى شيء، نهبط بالدرجة بالدرجة، فهمني؟ وانت هابط قاعد ترى في مسرح كبير، قاعة عرض كبير، فهمني؟ القاعة العرض هي اللي انت تحلم باش تعرض فيها، كما نقولوا نحنا ركح كرتاج، فهمني؟ طابت ال5 درجات هذوك بالدرجة بالدرجة. 5 4 3 2 1. باش تمشي تقعد توا فك الصفوف الوسطانيين في الوسط، باش تمشي تقعد في الوسط. باش يتحل ال ستار، باش تلقى projection تاع سينما، اما مش اي فيلم، هذا فيلم حياتك كل كي قدامك نتاع نجاحك. تشوف في انسان اخر، انسان ناجح، وانت قاعدة تشوف وانت قاعدة تخمم في النجاح نتاعك كيما خممت فيه قبل. خليك خمم كيما تحب. خمم كيما تحب. كل ما تخمم كل ما الشخص اللي قدامك يزيد يبهرك. درجة بدرجة، كل ما تطلع كل ما تتنفس قاعد تطلع انت باش ترجع لل état الطبيعية متاعك، l'état الأولانية متاعك. 1 2 3 4 5، تحل الباب قدامك مرة هذه من غير حتى صعوبة. لقيت الطريق اللي كان ضباب الكل كي tapis rouge يعني، والناس فرحانين بيك، شيخين، نجم جديد هبط. تمشي الثنية هذيك الكل كي وانت فرحان، الفرحة اصلا اللي نرواها على وجهك، نشوفوا الفرحة على وجهك، تفرح أكثر، تفرح أكثر، فرحان فرحان. وصلت 10 درجات، نطلع بالدرجة بالدرجة. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. تحل الباب، البيت الظلمة يا بلال ولات ضاوية. تاشي علاش؟ على خاطر ما عادش فيها حتى نسبة متاع موجات سلبية، كلها إيجابية. هذيك طاقتك الجديدة، الطاقة الإيجابية. توا اخرج من الحالة اللي انت فيها وارجع حل عينيك وقت اللي تحب انت. طاقة جديدة، طاقة ترغب فيها انت. مرحبا بلال. وبيك خويا زياد. C'est bon؟ Ça va؟ Ça va. Très bien؟ على الاخر. مرتاح؟ على الاخر. Très bien. كيفاش كانت التجربة هذه؟ تجربة تحفونة على الاخر، déjà مانيش انا اللي كنت قبل. بالحق شنو عطيتني، شنو الطاقة هذه، بالحق خلتني فرحان فرحان برشا، طاير في الهواء. انت ترى انه الطاقة معناتها التجربة هذه كانت ناقصتك قبل؟ كانت ناقصة oui، نحس فما حاجة معناها حاجة جديدة. كيفاش عشت التجربة هذه؟ حاجة مزيانة يعني عشتها وانت تبدا معناها سارح تنتقل من ريت روحك قدام فوق المسرح؟ شفت روحي فوق الركح وعباد تصفق وعباد فرحة، يعني حاجة مزيانة يعني مش normal. نسيت روحك اللي انت في الاستديو هذا؟ الجملة ماكش موجود. نسيت اللي انا في المنزل. ميرسي بلال، كانت تجربة حلوة على الاخر. ان شاء الله حياتك تتبدل، اللي هي حياتك تتبدل. كيفاش حسيت البيت الظلمة اللي كانت؟ ريت البيت الظلمة؟ ظلمة على الاخر يعني، فما حاجات معناها سلبيين تحسهم تنحوا فيك بالحق، معناها رجعت فيك الروح من جديد. البيت الظلمة هذيك sincèrement اكيد ضاوية من بعد. اكيد ضاوية déjà معناها فما فرحة قاعد كل ما نمشي من مرحلة لمرحلة نشوف فرحة على وجهي، معناها قاعد نمر في حاجات مش normal معناها. تجربة مزيانة على الآخر. تجربة مزيانة. شنو تقول للعباد؟ والله ماذا بيا الناس الكل تجربها التجربة هذه بالحق. مش مخترة معناتها. لا لا بالعكس، تزك لبعيد محلاها، ترتاح. تمنيت عملت لي قبل ما ندخل نصور. لكن جات في وقتها. في وقتها. ميرسي.